اول شيء فكرتي السيد حسين بده يتجوز؟ لا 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 لا. خطر في بالك هيك؟ لا والله لا. لك في عندكم عريس؟ ما عندنا عريس. ما بصير. بصير ونص. بعتونا لعندكم قالوا لنا في عرس للسيد محمد حسين شيخو. ايه ايه طفل. وينه العريس؟ عريس محمد حسين شيخو وينه؟ محمد شيخو هذا وينه؟ هلا صغير صغير. بدنا محمد شيخو، بدنا لك في عرس عندكم، في زفه، صلوا على محمد زين زين مفعول العين الهادية صلى عليه. العريس هنا هنا هو، قل له مين، قل له مين بيكلمه. عريس الزين يتهنى، عريس الزين يتهنى، يطلب علينا ويتمنى، يطلب علينا ويتمنى، عريس الروح للدينه، يطلب الروح للدينه. فرقة نحن جايين لعندكم فرحة. ما عندنا فرحة. لك ما بصير. لك كيف يا عمي؟ سؤال، كيفك؟ شو اخبار؟ دخيل هالضحكة انا. زين زين مكحول العين والعادلة صلى عليه. لك جينا لعنده جينا، جينا لعنده جينا، اهل مورك حيينا، اهل مورك حيينا، جينا نخبرك هالخبرية، جينا نخبرك هالخبرية، من المملكة السعودية، من المملكة السعودية، محمد رح يعمل عملية، محمد رح يعمل عملية. ابني ابني جدك بيك وبيك باشا وجدك بيك، وبيك باشا وجدك بيك، ويا محمد مثلك مين، يا محمد مثلك مين، حواليك الملايين، حواليك الملايين، محمد لا عينيك، يا محمد لا عينيك، ويا محمد تكرم عينيك، يا محمد تكرم عينيك، طيروا علي يا حمام، من مكة لابواب الشام، من مكة لابواب الشام، كتبنا عاجل حطير، كتبنا عاجل حطير، يا محمد يا نور العين، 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 ما ترمش عيني لو طارت، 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 من شافتنا الخيل اندارت، من شافتنا الخيل اندارت. حمص العدية، حمص العدية، عدية عدية، جينا لعندك جينا، جينا لعندك جينا، لك جينا لعندك جينا، جينا لعندك جينا، اهل مورك حيينا، اهل مورك حيينا، لك اهل مورك حيينا، اهل مورك حيينا، لك دمعك غالي علينا، دمعك غالي علينا، لك دمعك غالي علينا، دمعك غالي علينا، جينا نخبرك هالخبرية، جينا نخبرك هالخبرية، جينا نخبرك هالخبرية، جينا نخبرك هالخبرية، من المملكة السعودية، من المملكة السعودية، ابنك رح يعمل عملية، ابنك رح يعمل عملية، محمد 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 رح ينده بابا، محمد رح ينده بابا، محمد رح ينده بابا، محمد رح ينده بابا، اسكابا يا دموع اسكابا، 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 محمد رح ينده بابا، محمد رح ينده بابا، محمد رح ينده بابا، محمد رح ينده بابا. عم خلال ايام قريب ان شاء الله بتتواصل معكم منظمة الامين المساندة الانسانية. بيتم اعلامكم بوقت الدخول على تركيا. راح تدخلوا على تركيا، كل التكاليف عليهم راح تكون، راح من الخيمة للمشفى، من المشفى ما تدفعوا ولا اي ليرة. المشفى راح يكون ميداني خاص للسعوديين، لفريق اطباء سعوديين من افضل الاطباء راح يكون، وراح تجري العملية لمحمد باذن الله. الجهاز هو جهاز واحد لاذن وحده بيتركب، بيسمع 3D كامل. شو خاله كنا خلاص؟ لا. لا تقلي لي كنا خلاص. لا لا. اول شيء فكرتي السيد حسين بده يتجوز؟ لا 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 لا. خطر في بالك هيك؟ لا والله لا. شلون؟ لا الحمد. كيف شفتي الوضع؟ يعطيكم الف عافية، واشكر الله واشكر كل من ساهم بهذا الموضوع. عن جد يعني اشكر كل قديش لحقوا اجر وقديش، يعني عن جد شعور كثير غريب. هلا ليكي، اول شغله الف مبروك، ثاني شغله ليكي، انا وقت اللي قلت له للسيد حسين، لعمي حسين، انه في عنا عريس، خاف خاف. ليكو شو عمي؟ ايه، لا ما لا ما نخاف أنا. خفت اول شيء. بس معنا فهماني الوضع شو هو يعني. فكرت خفت ما تكون العروس لإلها. ايه ايوه. كبشتك انا. دخيل هالضحكه، ان شاء الله ايامكم كلياتها فرح وسعاده ان شاء الله. يسلمكم الله. قريبا بيرجع بيسمع صوتك وصوت امه وبيقول لك ابوي وبيقول لك امي. ان شاء الله يا رب، الله يسلمك. وسامحونا. جزاك الله خير. سامحونا، غليظين نحن. لا لا.